البنات اجيو نشوفوا، نديروا دوره في ليفتيس، نشوفوا الجديد ديال اليوم. مهم البنات، كاين هادو التريكويات اللي شوية طوال، تلبسوهم من تحت البوتيويات. الثوب ديالهم هذا راه كيكون زوين، ما كيتحببش، دايرين 12 ديال الاورو. وجابوا حتى الفالضات. ها انتم، هاد اللبسه زوينه، راه التريكو ديالها والفالضه. بالنسبة من بالي يا لا، سمحوا، راني كنهضر مع راجلي. هادو كيقولوا له هادو فالضات وسميتو والتريكو ديالهم. بالنسبة هادو يجيو في الحجاب، يجيو واعرين زوينين هادو. بالنسبة للناس اللي كيديروا الفورانه زوينين، ما فيهمش شي فتحه. صراحة فيهم الفتحة ها هي، يعني تقدر الفتحة تجمع شوية باش ما تجيش، اولا تلبسوا من تحتهم هكا شي les bas ولا شي حاجه. هاد اللوين حتى هو راه زوين. وجابوا تاني هادو يجيو واعرين مع كيقولوا له البنات. انا غادي ناخذ هذا واحد منه الصراحه. عرفتوا يجيو مع les bottes البنات، واعرين كيحمقوا الصراحه. كاينين في هذا اللون، وكاينين في هذا ال bleu marine، كاينين في هذا اللون، وكاينين في ال bleu marine، وكاينين في البيج. والله الا واعرين البنات هادو. شوفوا شوفوا، كيحمقوا اكثرية اللوين. هذا الزيت يحمقني انايا، زوين. دايرين غير ب 19 اورو البنات، غير 19 اورو 99 هادشي اللي دايرين. يعني هادو من الاحسن تاخذوا واحد ال taille كبيرة عليكم باش يجي ما يجيش زعما مزير، حتى الا ما بغيتوش تلبسوه يعني مع شي حاجة الفوق ما يجيش مزير، فهمتوا؟ يعني يجي مزيان. نزيدو تاني، كاين هادو، ما عرفتش البنات علاش انايا ما عرفتش ما كيجيونيش في اللبسه. المهم انا شريت منهم واحد النهار وما عرفتش، هادو ديال الصديفات ما كيجيونيش في اللبسه. ما عرفتش عندي واش كاينه شي la taille. سكتي نتيا، هلا شحال كتزقي حتى كنجي نهضر عادي بديو غيهضروا. ما عرفتش واش يعني les tailles ديالو، واش عندهم شي taille معينة لهذا ال style هذا ولا اللي يعني تفيدونا البنات، كتبوا لنا التعاليق وفيدونا. شوفوا تاني هذا، قولي لي البنات هذا مع من يقدر يتلبس؟ الله يعطيكم الستر، قولوا لي يعني واش السروال يكون مسليم يعني مزير شويه، واش السروال شوية عريض، واش ما عرفتش يعني ال style اللي يجي معاه باش يجي زوين. وقولوا لنا حتى في الرجل يعني شنو يقدر يجي معاه. شاليكويات راني وريتهم لكم داك النهار، راه كاين ديال ال cuir وكاين هادو وريتهم لكم داك النهار. يعني الا شفتوا الفيديو راكم غادي تلقاوهم تما. هادو ديال ال cuir تاع الجلد. المهم غير جلد قاضي حاجة وصافي، ماشي تسمعوا الجلد زعما ديال الجلد نيشان. هادو يبانوا لي تاني جابوهم، هاد الزيتيين حتى هما زوينين، دايرين 25 البنات، هادو دايرين 25. هاد اللبيسه حتى هي ما عرفتش يعني هادي ديال الفيستا الصراحه، ماشي ديال الخروج. جابوا زوينين هاد les accessoires، ما عرفتش واش غادي يبقاو هكا حويليقات والسلسله ديالهم. جابوهم زوينين، دايرين 5 ديال الاورو، زوينين. كاين هذاك الشكل وكاين هذا الشكل هذا. هاد القميجات هادو راهم منقصين فيهم 30% كاملين، فهمتوا؟ كاين هاد الشكل، مهم كاين هادو. انا غير كنوريكم وصافي، يعني ما تقولوليش هادو ما زوينينش ولا هادو زوينين ولا، انا غير كنوريكم. كاين هادو راهم ديال الصيف، كلشي منقصين فيه 30%، يعني 15 اورو تقريبا غتبقى لكم بواحد 10 ديال الاورو هكاك ولا. يعني ها كاع القماج ناقصين فيهم كلهم، كلشي القماج في ليفتيس البنات، في ليفتيس اللي غتبقاو تسولوني فين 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 في ليفتيس هادشي بالي. بالنسبة للبيجامات البنات راه ما جابوش شي حاجة جديده، ليفتيس ما جابت شي حاجة جديدة الصراحه، غير اللي كانوا صافي، هادشي اللي كاين، يعني غير اللي كانوا قبل وصافي، ما كاينش شي حاجة اللي جديده. غادي نديكم نشوفكم نوريكم ديال البنيتات الصغار، نشوفوا واش كاين شي رباخه او لا لا، ونشوفوا داكشي اللي كاين. انا غنوريه لكم. هادو راه دايرين 30%، هاد الجواكت منقصين فيهم 30%، هادو كلشي هادو منقصين فيهم 30%. يعني الا كانت 12 اورو راه غادي ينقصوا فيها تقريبا شي 3 اورو او 4 اورو. هانتوما les bottes طولو هادشي ليفتيس. نمشيو نشوفو البيجامات تاع البنيتات الصغار. الصراحة انا كيعجبوني البيجامات ديال البنات الصغار. نمشيو نشوفو واش دايرين فيهم شي رباخه. الصراحة ما دايرينش الرباخ، ما دايرينش. انا والله ما نكذب عليكم، والله ما نشري الحاجة بثمنها الا كنت محتاجاها ضروري، تا ينقصوا فيها ونمشي انا نشريها بثمنها. نمشي نلقاهم السيمانة الجاية نقصوا فيها، نبقى نموت بالفقايع انايا والله العظيم. مهم هادشي اللي كاين، اللي عجبتها شي حاجة ولا تسولني عليها. دايرين حتى هنايا 30% منقصين، ولكن غير الحوايج ديال الصيف الصراحة هما اللي منقصين فيهم الصراحة. 19 اورو هادو ديال السكن ديال الكروسه البنات يا فتيات. مهم هادشي اللي كاين. انا درت لكم اليوم دوره، غدا ثاني نجي ان شاء الله اولا بعد غدا ونجي نشوف الا كاين شي رباخه نصور لكم. ديروا واحد القليب وديروا واحد التعليق زوين يكون بحالكم، عطيوني شي تعاليق يكونوا واعرين وزويونين وفنيونين بحالكم.